هيا وينك؟ هيا اش عامله؟ لاباس؟ شد لي روحك بركه، جبت لك خبر يما. هما مام يقولوا واحد مات بالفرحه، وانا الخبر متاعي مصاب يحييك من الفرحه. ماك تعرف ولدك الشكوك. سامحني يما ولا مريتها من الفرحة هذاك. ماني قلت لك يما شكو ولدك قلبه كاسح تربية يدك، يحط حاجة في راسه يخلط لها يخلط لها. أمولة وافقت باش تاخذني. لا محالة يما، يلزمنا نستناو شوية على خاطر خالتي شدلية الدوام لله. هاي الله يرحمها الله يرحمها. شنو عاد يما توا قلنا الله يرحمها، خليك معايا في الفرح. حتى الخدمة اللي كنت.